لم يشتري أحد كفني ولا حمل أحد نعشي، لم يسأل أحد عني ولا طرق أحد بابي. لست كالشمس الظاهرة ولا كالقمر المختفي الأجزاء، لست بلبلا لأطربكم ولا حتى صرصور ليل لأزعجكم. أنا وطن، أنا وطن، أنا وطن، أنا روح قد ماتت في العلن، لم تقرأ علي فاتحة منذ نشأة البشر.